اهلا وسهلا، ça va؟ اش اخباركم؟ j'espère تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا اليوم فيديو جديد. مرحبا بكم في قناة لطيفة اميمه. اللي مازال ما اشترك في القناة ما ينساش الضغط على زر الاشتراك وباش يوصلك اي جديد، وتفعيل الجرس باش يوصلك اي جديد. وقبل ما ننسى، بالنسبة للناس اللي بغاو يتواصلوا معنا فيتواصلوا معنا على الانستغرام ديالنا اللي هو لطيفة.اميمه888 lifestyle. غادي نحط لكم le lien في صندوق الوصف، وكذلك نحط لكم حتى في les commentaires باش اللي بغى يتواصل معنا مرحبا، على راس والعين. اي تساؤل، اي حاجة ما فهمتوهاش، فمرحبا، راه كنجاوبوا كلشي. قبل ما ننسى، بعدا اول حاجة موضوع هذا الفيديو راه غادي تكونوا قريتوه من العنوان. فاخيرا اخيرا المعاهد العليا للمهن التمريضية وتقنيات الصحة فخرجوا النتائج ديالها. donc بغيت نقول من هاد la vidéo félicitations، félicitations لكاع les étudiants اللي تقبلوا في ال concours الكتابي. وبغيت نقول الناس اللي جاو في لائحة الانتظار حظ موفق وما يبقاش فيكم الحال. donc اذا ربي عندكم الخير، اذا ربي دار لكم الخير في l'ISPITS فان شاء الله غادي تقبلوا، واذا ما فيهوش الخير راه ماشي نهاية العالم. وبغيت نقول حتى الناس اللي ما تقبلوش، ما لقاوش سميتهم في لوائح الانتظار، فما يبقاش فيكم الحال، راه ماشي نهاية العالم. ربما ربي ما دارش لكم الخير في هاد ال domaine ديال الصحة في شي حاجه، دير لكم الخير في شي حاجة اخرى. فان شاء الله راه ربي كيدير غير اللي فيها الخير كيف ما تنقولوا. وبالنسبة للناس اللي intéressés، ما تقبلوش كاع في l'ISPITS وباقيين intéressés بال domaine ديال la santé، راه كاين المعهد IFPS، معهد التكوين المهني في الميدان الصحي. راه déjà هضرت عليه في الفيديو غير اللي قبل من هذا. راه مازال ال concours ديالو، مازال التسجيل ديالو غيبدا غير في 28 اكتوبر. donc راه مازال عندكم فرصة ثانيه. حتى هما كيتخرجوا منه des aides-soignants، des techniciens ambulanciers، des aides-soignants في ال bloc opératoire، في la gériatrie، فيه بزاف ديال الشعاب. donc راه هما طالبين عدد مهم من زعما من les étudiants. فان شاء الله الله ييسر لكم والله يعاونكم. donc هذا ماشي هو الموضوع ديالنا باش ما نخرجش بزاف على سميتو، حيت déjà الفيديو ديال IFPS، هذا المعهد اللي قلت لكم عليه سميتو IFPS، l'abréviation هي IFPS، راني هضرت بالتفصيل الممل. Si vous avez عاوتاني des questions اخرين فصيفطوا ليا في انستغرام، ان شاء الله غادي نجاوبكم. donc هاد la vidéo بغيت نهضر على نتائج l'ISPITS. donc ها هي خرجات. donc ونشرح شنو المرحلة اللي جايه. كيف ما عارفين، l'ISPITS فيها ثلاثة ديال المراحل. المرحلة الاولى هي مرحلة الانتقاء، donc تهز سميتك باش كتمشي دوز ال concours الكتابي. المرحلة الثانية هي اللي دوزتو دابا، donc دوزتو الكتابي، تهزيتو فيه، donc مازال ما ساليتوش لحد الان، مازال ما ساليتوش. باقا المرحلة الثالثة وهي المقابلة الشفويه او الامتحان الشفوي. هذه المقابلة الشفويه اشنو كتكون؟ شنو هي؟ واش كتكون اقصائيه ولا ماشي اقصائيه؟ donc غادي نحاول نشرح لكم كل شيء. بالنسبة للمقابله الشفويه فهي كتكون في اغلب الاحيان غير اقصائيه. علاش كيديروها وشنو le but ديالها؟ مثلا غادي تسائلوا شنو le but ديالها، علاش كيديروه؟ donc كيديروه باش كيشوفوا واش هذاك الشخص قادر على هاد الخدمه، من خلال غادي يشوفوا من خلال كيف ما تنقولوا جسديا، ذهنيا، غادي يشوفوا الطريقة ديال الجواب ديالك. هما غيبداو يسولوك شحال في عمرك، علاش اختاريتي هاد ال domaine، واش انت قادر عليه، اذا حطوك مثلا في ال service، في الوحده، service ديال المستعجلات، l'unité، ما عرفتش شنو سميتها بالعربيه، ال service كيما تنقولوا ليه بالدارجه. المهم ال service ديال les urgences، ديال المستعجلات، واش نتايا قادر على قادر زعما تشوف الدمايات، واش نتايا عندك la capacité مثلا باش تخيط مثلا هكا الجرح. المهم غيبداو يسولوك هكا des questions بحال هكا، وعاوتاني en même temps غيبداو يستفزوك. مثلا حطوك في شي سبيطار في الجبل، واش نتايا غتقدر عليه؟ واش تقدر مثلا دير هاد المهمه، تخدم، دير هكا les questions وصافي. اذا شفتي اذا انت عاوتاني كتجاوب اياه، انا مثلا عندي طموح كبير، عاجبني هاد ال domaine ديال la santé، كنبغي نعاون الناس، كنبغي هاد ال domaine فيه الاجر. المهم نتوما راه داكشي غادي. غادي زعما غادي تهضروا بطريقة مهنيه. Bien sûr راكم غادي تمشيو لابسين هكا لباس هكا محترم professionnel، ماشي مثلا غادي لابس مثلا شي حاجة مقزبه، شورط ولا المهم شي حاجه. المهم راكم عارفين اللباس مهني ديال مقابله شفويه. وهكا غادي دير الوريقات ديالك وهكا وغادي تجاوب. غير في الاول يقولوا لك présenter راسك. وهذا غتسولوني تقولوا لي فوقاش كيكون غير اقصائي؟ بالنسبة لغير اقصائي هو le cas اللي قلت لكم ديال الانسان الا كان عنده اعاقه. كانت عندك اعاقه فتقدر تقصى، يعني كتقدر تقصى في هذه الحاله، زعما كاين le risque. شي حاجة اخرى، غير انت كتجاوب مزيان عادي بكل ثقة مزيان هذا، ف welcome to l'ISPITS، يعني راه غادي تقبل في l'ISPITS، ما كاين حتى شي مشكل. هادشي اللي كاين. بالنسبة غادي نشرح لكم شنو خاصكم ديروا نهار المقابلة الشفويه وداكشي. Donc قال لك il est porté à la connaissance des candidats dont les noms figurent sur les listes ci-jointes, liste principale plus liste d'attente, qui sont convoqués pour passer le test d'aptitude du concours d'accès cycle de licence. Et donc المقابلة الشفويه غادي تكون غتبدا من 21 حتى ل 25. غتقولوا ليا كيفاش من 21 حتى ل 25؟ زعما باش غادي نعرفوا حنايا؟ راهم غيعاودوا يلوحوا من يقرب، غيعاودوا يلوحوا في ال site من يقرب هاد la date، هاد les dates اللي حاطين. غيعاودوا يلوحوا، يحطوا لكم في ال site ها مثلا les polyvalents ديال بني ملال مثلا ها فوقاش غادي يجيو، ها مثلا هذا les techniciens de radio ولا les techniciens de labo ولا هذا ها فوقاش غادي يجيو باش يدوزو ال concours، باش يدوزو الشفوي. Donc هادشي اللي كاين، غيتلح كلشي في ال site، غيقولوا لكم حتى فين غدوزو والوقيته معاياش. Donc هاد النهار المقابلة الشفويه شنو خاصك دي معاك؟ Bien sûr خاصك تكون لابس لبسه مزيانه محترمه، وغدي معاك هاد الوريقات. هاد الوريقات ساهلين ما صعابش. عندك هاد غير la carte nationale الاصليه، ماشي photocopie، la carte nationale ديالك، copie égalisée ديال البكالوريا، يعني غير البكالوريا دير عليها photocopie، ديها المقاطعات égaliser ها وتجيبها وتشديها معاك، هي و les relevés de notes ديال البكالوريا حتى هما غدير فوتوكوبي. دوك les relevés de notes اللي تعطاوك مع الباك، اللي كيكونوا جايين من الاكاديميه، هادوك حتى هما غادي دير عليهم photocopie، égaliser هم في المقاطعة وتدي معاك وريقه. هادشي اللي كاين، هادو غير ثلاثة الوريقات ساهلين ماهلين، صافي. Donc le planning et les lieux de déroulement du test d'aptitude seront affichés ultérieurement. Donc هادشي كامل غادي يتعاود يتلاح لكم في le site اللي هو ispits.santé.gov.ma. Donc j'espère هادشي يكون فايدكم. بالنسبة بغيت نهضر على واحد النقطة قبل ما نسالي هاد la vidéo. بالنسبة للناس، انا متاكدة ودائما بحال كل عام كيسولونا على les listes d'attente، كيقول لي عافاك انا رقمي 2 واش نقدر نتقبل انا في la liste d'attente؟ واش نقدر نتقبل؟ انا رقمي 26، انا كذا كذا كذا. فبغيت نقول لكم بعدا كيفاش هما غادي، علاش قالوا لكم يجيو la liste principale ولا liste d'attente مثلا في نفس النهار؟ شنو غادي يديروا هما؟ مثلا les polyvalents هازين مثلا 80، غيبداو ب la liste principale، ديك 80 واحد هما اللي غيبداو بها، غيبداو رقم 1، رقم 2، 3، هذيك 80 واحد. هذيك 80 مثلا à titre d'exemple مثلا جاو منهم غير 60 واحد، ف automatiquement غادي يدوزو la liste d'attente. La liste d'attente هما غيبداو داكشي par classement، غيبداو غيهزو رقم 1، 2، 3، 4، 5، حتى يوصلوا مثلا داك العدد اللي بغاو. Donc هما هزو 60 من اللائحة الرئيسيه، donc تهزات غير 60 اللي جات، فشحال بقات على 80؟ بقات 20. Donc في الاغلب زعما غادي يهزو 20 من لائحة الانتظار. هاد هي الطريقة اللي كيديروا. Donc فانا ما غنقدرش نقول لك مثلا كنت رقمك 30 في لائحة الانتظار غادي تهز ولا ما غادي تهز. علاش؟ حيت بعض المرات كيكونوا حتى صحاب لائحة الانتظار ما تيجيوش، يعني واخا كيكون مثلا هما طالبين غير 20 واحد، 20 واحد اللي غيهزو من لائحة الانتظار، مثلا انت رقمك 30 فتقدر تهز، يعني ما يقدروا ديك 20 واحد ما كاملاش، يعني ما جاوش كاملين دوك اللي قدامك، فراه غادي تقدر تهز. هادشي اللي كاين. Donc زعما ما تفقدوش الامل. فانايا انا خير مثال، نعطيكم غير l'exemple ديالي. المهم انا دابا الحمد لله راني شديت الدبلوم ديالي وخدمت وهذا، donc ساليت انايا هادشي l'ISPITS. انا تهزيت في لائحة الانتظار، كنت انا الشعبة ديال الاشعه، la radiologie. La radiologie كيبغيو يهزو منها غير 20 واحد. تصوروا انا رقمي في لائحة الانتظار 26، يعني 26 واحد قدامي، هادشي غير في لائحة الانتظار. لحسن الحظ انه جاو غير 10 من اللائحة الرئيسيه، donc خاصهم يهزوا 10 من لائحة الانتظار. هذيك لائحة الانتظار دوك 26 واحد اللي قدامي ما كانوش كاملين 10، يعني ما كانوش كاملين. فتصوروا انا رقمي 26 وتهزيت، كنت انا اخر وحده غنتهز. Donc باش تعرفوا ربي دار ليا الخير في هذيك الشعبه، دار ليا الخير في هاد ال domaine نخدم فيه. Donc راه حتى شي حاجة ما مستحيله، حتى شي حاجة ما صعيبه. فاللي بغيت نقول لكم ديروا يقينكم في الله، وان شاء الله الله يسر لكم الامور. اللي intéressé بال domaine ديال la santé يعاود يدفع لهذا المعهد اللي كما قلت لكم IFPS، وان شاء الله ربي غيجيب تيسير. و bon courage للجميع ومرحبا باي تساؤل. هادشي اللي كاين، يلا خليتكم على خير.